Bonjour tout le monde, مرحبا بكم في une nouvelle vidéo de la décoration de la chambre. Donc comme promis, c'est la deuxième partie اللي قلت لكم في la dernière vidéo que غادي نحطها. Donc اللي مازال ما شافش la première vidéo راه غادي يلقى le lien ديالها en barre d'infos يمشي يشوفها. هنايا غادي نبريزونتي لكم ثلاثه ديال les autres tutoriels ديال des choses que vous pouvez faire à la maison et facilement. Et d'abord غادي نبدا لكم بهذا le calendrier هذا qui est customisé. نوريكم شنو هما les étapes à suivre باش ديروه. Donc هنا j'ai choisi le mois d'août et le mois de septembre puisqu'on est en août. وحليت لا باج ديالي وورد وبديت كنعمر شويه بشويه. دونك جو كومونس باغ ديسيني واحد لو طابلو اللي يكونوا فيه سبعه ديال المربعات في 6 على حسب لي جور ديال لا سيمين. وغادي نعمر لو طابلو ديالي بلي جور دو لا سيمين وغادي نمشي نشوف الكالندري عادي وقتاش غادي يجي الاول الشهر اي كنعمر لو طابلو كامل. دونك ملي كنعمر لو طابلو ديالي كامل ديك الساعات كنبدا كنزوق فيه كوم جو فو. دونك كتمشيو لا بوليس بو شونجي ان بو دو بوليس كتكبروها كديروا لي كولور كو فو فولي ولا كتصوبوا دوك لي كولور كيكونوا ديجا معطيين في لي طابلو. انسويت كتكتبوا لو موا اللي عمرتوه كتكتبوه ان لتر كبير باش كيجي باين. Et vous choisissez حتى هو لا تاي ديالو لا بوليس ديالو et bien sûr حتى لا كولور ديالو. دونك هنايا انا درت لو موا اوت كبرتو بزاف. غنهبطو لتحت جهه لو طابلو et je choisis la police ou la couleur. Donc هنا درت الروج. Je fais un petit peu n'importe quoi, les couleurs Saro Libretto et j'ai collé la photo que j'ai pris de Google عادي. Donc je l'ai collé, la photo Libretto. Des petits cœurs, là, des étoiles, là, des émoticônes qui sont sur Word. Je les ai coloriés pour que après نطبعها. Donc انا درت سبتمبر حتى هو et après غادي نطبعها نعلقها soit في le mur soit نخليها حدايا. Donc ça fait tout joli un calendrier اللي تقدروا كيما نتوما تقدروا ديروا ميم لا فوتو ديالكم ان هو عاود لا فوتو ديال شي حاجه واحده اخرى. دونك فوالا هنايا كتعلقها في المير باش كتبقى حداك صافي تو جولي. بالنسبه لو دوزيام دي اي واي دونك هو لو بلو رابيد. هنا بور لو جونغ دو كادر اللي كنشريوهم ما كنعرفوا ما نديرو بهم حيتاش حتى شي تصويره ما كتلصق فيهم. جو بريفير انك دير فيهم كيك شوز تو فا كوبي من شي ماغازين ولا شي حاجه تو فا اوسي امبريمي دو موتيفاسيون سا في بلو جولي. ماشي ضروري نعمرو لي كادر غير بالتصاور. دونك سا شانج ان بو. هنا جو ديكوري ان بو بهذا. Donc pour le troisième DIY, j'ai choisi de vous décorer le bureau par des donuts et des sous-tasses que j'ai pris, donc des photos de Google ou collées sur Word et je les ai imprimées tout simplement. Quand j'ouvrais les dimensions, ils sont مقادين مع داكشي اللي غنديكوري بهم. Donc ناخذ بوطه ديال الفرماج uhu ومقص. Donc c'est tout, j'ai besoin que de ça. كناخذ ديك الورقه ديالي اللي تبعتها من الوورد كنتاكد من الديمونسيون كوم كوا الي لا ميم. دونك راه كتعبروا بالمسطره ديك لا بوط ديال الفرomage راه كتعبرها بالمسطره وسور وورد راه كاينين لي ديمونسيون. دونك لا فوتو اللي غادي تكولي سور وورد غادي تقاد لها لي ديمونسيون على حسب فين بغيتي تلصق. بالنسبه لدوك لي سوطاس اللي وريتكم قبيله سي لا ميم شوز على حسب ديك لو كارطون اللي لصقت فيه شحال فيه لي ديمونسيون قطعت لا فوتو كتكوليوها ابري بو نورمال. دونك كتشد لا فوتو داكشي اللي قطعتي كتكوليه بو نورمال. وهنا سي بو رماركي باغ اكزومبل هادي بقاو دوك الجناب بويض تقدروا سوا تولوهم بشي حاجه سوا ديروا هاد لو سكوتش كولوري. دونك لو سكوتش كولوري حسن كيجي انكور بلو جولي. لا ميم شوز بور لا دوزيام. Voilà, on a les sous-tasses d'autres motifs. Et هنايا pour la protéger حتى تحطوا عليها تقدر يكون فيها زبده ديال الماء ولا ديال شي حاجه اخرى. درت لها le film alimentaire pour la protection. Donc voilà, la vidéo elle est terminée. J'espère يكون عجبكم les idées اللي فيها. Si vous avez des questions, laissez-les-moi en commentaire ou abonnez-vous à la chaîne pour recevoir toutes les nouveautés. Je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à très bientôt.